بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم، خوكم عبد الرحمن toujours. شوفوا كي تفرقوا بين ال mâle وال femelle. هادو خوت، هادو خوت. اعطوني رايكم، قولوا لي la gauche ولا droite، gauche ولا droite. ها وراه ال mâle وراه ال femelle. شوفوا مليح وقولي. ها هذا الاخوة جدد، وراه الذكر وراه الانثى. صحيح. هذا في droite اللولي تاعو يخرج. هرب لي. وهذا في la gauche كاين droite.